سلطة الراهب، خيار، بتنجان مشوي، فلفل الوان، بصل، توم، دبس الرمان، زيت زيتون، ليمون وخل، وعندي كمون، فلفل حار، وزيت زيتون زي ما قلت لكم. ده الخيار بتاعي، فلفل الوان، فلفل حار، بصل، توم، كمون، شطة، بقدونس، ممكن تضحكوا عليها ويجيبوا لي كزبرة خضراء. فلفل، عايز دول؟ حاضر يا باشا. قول له قطع الخير اللي عليك وقول له ما تدكنوش. حاضر. ده البتنجان بتاعي كله بيتكسر. البتنجان المشوي ده عايزك تشويه على سطح البوتاجاز او على الشوايه، ما تحطوش في الفرن. الفرن هيسوده وهيكتم البخار فيه ومش هيطلع الريحه بتاع السموك دي الجميله اللي احنا بنعوزها. فانت يا ريت تحطيه على سطح البوتاجاز كده. اهم حاجه حبه الجوز دول مع دبس الرمان مع زيت الزيتون، خل وليمون، كده. حيرت قلبي معاك. صدق بقى اهو.
طيب